تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. وأهلا بيك معنا في روائع يوم القيامة، ولا زلنا في بداية رحلة إن شاء الله هتكون ممتعة، متعبة شوية فكريا وعقليا، مزلزلة لبعض المصطلحات اللي عندك، صادمة مريحة بحسب كل شخص ووعيه. بس عايز أقولك حاجة كمان، نصيحة علشان وإحنا لسه في البداية تبقى عارف، يعني بحسب المعلومات اللي عندك هيبقى حجم تأثير الحلقة. ممكن تتصدم، ممكن تعجبك، ممكن تكون متلخبط، تحس فجأة بإجهاد. أول ما تلاقي معلومات في حلقة من الحلقات تقيلة عليك شوية، يفضل بعد الحلقة دي نام، ما تكملش. يعني اللي بيتابعني في رمضان هيكون بتنزل كل حلقة كل يوم، لكن بعد رمضان هيكون كله موجود. يستحسن عند الإجهاد العقلي تفصل فترة نوم ما بين الحلقة دي والحلقة اللي بعدها، عشان الاستفادة تبقى أعلى وتعرف تفكر وتتبين. اوعى تاخد أي كلمة على أنها مسلم بيها، انت كمان شغل عقلك وتبين. احنا بنتكلم لسه في موضوع تأثير النهايات على البدايات، على الواقع اللي انت عايشه الآن. هدي كمان مثالين يوضح الصورة أكتر عشان تدرك خطورة وأهمية الموضوع ده. مثال في الجامعة ومثال في الشغل. مثال الجامعة، لو انت النهاردة رايح تقدم في جامعة، والجامعة فيها بعض المواد بتاخدها في القسم اللي انت اخترته، وقالوا لك ان بعد حوالي 3 شهور في امتحان، الطبيعي هيكون بتعمل ايه؟ بتذاكر، بتفهم المادة العلمية صح، بتقراها، بتبدأ تستوعب أو تحفظ اللي محتاج يتحفظ، تستوعب اللي محتاج تستوعبه. لو في مسائل معادلات تتدرب ازاي تحلها، ده الطبيعي، ده المنطقي. لكن لو واحد جه قال لك لا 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 استنى، خلي بالك، الدكتور اللي بيصحح المواد دي دكتور بيحب الموسيقى، فانت كل ما تشغل له موسيقى كده بالراحة هينجحك. حد تاني قال لك لا لا لا، ده الدكتور ده بيحب العيال الكتير، يعني لو انت مخلف وعندك اولاد كتير هتبقى في الاخر زي الفل، هينجحك على طول. لانه في الامتحان هيسألك عندك كام ولد يا حبيبي، كل ما كنت اكتر كل ما نجحت اكتر. حد تاني ممكن يقولك لا خلي بالك، الدكتور ده قاسي جدا. يعني ايه قاسي؟ ده مقعد لك 2 على الباب قبل ما تخش اللجنة، لونهم اسود وازرق، كبار، غليظ الملامح. واحد منهم اسمه منكر والتاني اسمه نكير. إلا في ملك في الدنيا اسمه منكر؟ ملك يا بني آدم هيبقى اسمه بحاجة ربنا بينهى عنها؟ بس ما علينا، انت بتاخدها كده وخلاص. فانت عارف انك هتعدي على الاتنين دول، منكر ونكير، وهيسألوك أسئلة بديهية جدا، اللي هو انت في جامعة ايه؟ كنت واخد كام مادة؟ اسم الدكتور ايه؟ المادة اللي انت هتختبر فيها النهاردة اسمها ايه؟ وانت قاعد بيقول لك الكلام ده وانت عمال تصدق. هيبقى النتيجة عاملة ازاي؟ الواقع بتاعك عامل ازاي؟ ايوه، الواقع هيتشوه، وهتيجي في الاخر تتصدم عشان النهايات كانت مشوهة، وبالتالي البدايات والواقع اللي انت عايشه تم تشويهه. ده مثال الجامعة. طب مثال كمان تالت عشان اضمن ان الفكرة بقت مختمرة في عقلك، لان ده من اهم الحاجات اللي هيتبني عليها البرنامج كله. لو انت النهاردة رايح تشتغل في شركة، والشركة دي شركة جرافيك كبيرة جدا، وبالتالي كل الناس يهمهم يشتغلوا في الشركة دي، واللي بيشتغل فيها بياخد مرتب عالي وبيكون في بوزيشن عالي ومستقبله بيكون مضمون. الشركة عاملة امتحانات، والامتحان ده بسيط جدا، بس سلموا كل واحد جهاز كمبيوتر لابتوب كده على أعلى مستوى في الجرافيك، في المونتاج، في الإديتنج. الهاردوير بتاعه عالي، كارت الشاشة عالي، الرامات عالية، البروسيسنج بتاعه عالي جدا. سلموا كل واحد جهاز، ومهندسين الشركة عمالين يتابعوا، بيشوفوا كده كل واحد بيعمل ايه، زي ما يكون في كاميرات كده بتراقبهم عشان يعرفوا تصرفاتهم ايه مع الأجهزة، هتعمل ايه بالجهاز الكبير الرائع الضخم اللي معاك ده. وقام واحد جاي قايل لك خلي بالك، هو عاوز يشوف انت بتشحن اللابتوب كام مرة في اليوم. مهم تشحنه 5 مرات في اليوم، ده الأهم، مش مهم هتعمل بيه ايه. حد تاني قالك لا لا لا، ده هيشوفوك انت هتنضفه كام مرة في اليوم، وكل ما كان شكله بيلمع ونضيف هيبقى مضمون نجاحك في هذه الشركة. حد قالك ثانية واحدة،
ده هما بيحبوا البرفيوم. اللي هيحط برفيوم هيشتغل في الشركة من غير حساب ولا عذاب. وقعدوا يحطوا لك حاجات كده في النهايات، شوهوا لك النهايات خالص، بوظوا لك النهايات، لدرجة ان حد جه قال لك ده لا بالجرافيك ولا بمونتاجك ولا بإبداعك، وإنما برحمة اللي هيختبرك. فيا راجل ارحمني ونجحني في الشركة بقى، الله يخليك. ضحكوا عليك في النهايات، لخبطوا ودمروا النهايات، هيبقى الواقع بتاعك عامل ازاي؟ الله عليك. وده اللي حصل بالظبط. النهايات تم تشويهها، تم نسفها، تم تغييرها، تم التلاعب فيها، إما عن عمد أو عن خطأ، ولكن في شيطان بيوجه حتى المخطئين. عشان كده عاوز أقول قاعدة مهمة قوي، كررتها كتير جدا جدا جدا، وعايزها تبقى حلقة في ودنك على الدوام. الدين هو النص، وفهم البشر للنص مش دين. أيوة، هكرر تاني. الدين هو النص، فهم البشر للنص مش دين. وبالتالي لما أكون بتناقش في هذا الفهم وطلعه لك غلط، اوعى الشيطان يقول لك اوبا ده بيخبط في الدين. قول له لا يا شيطان، يا شوشو يا وحش، ده بيكسر في الفهم الغلط. الدين هو النص، والنص موجود، مفيش مخلوق يقدر يتكلم عليه ولا يقول عليه حاجة. وهي دي المشكلة اللي حصلت. عشان كده مهم تكون واعي ان في نوعين من العبادة في الحياة، وده منظور نفسي خطير، بالله عليك انتبه ليه. اما انك تكون بتعبد الموروث، او بتعبد الله خالق الكون. يعني ايه الكلام ده؟ بتعبد الموروث يعني اوعى تقرب، انت مين انت؟ ده هم الرائعين، هم الممتازين، هم اللي كذا. هو انت مين عشان تفكر؟ جت في دماغي الفكرة دي قبل كده؟ ايوه، خلي بالك. فبيكون خايف يفكر في اي حاجة حد اتكلم فيها قد كده، فده اسمه عبد الموروث. ما بيعرفش يفكر، بيتخض. حتى لو الفكرة منطقية في دماغه هتلاقيه بيبص كده، الله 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 الله، معقولة؟ يعني هو اللي صح وكلهم غلط؟ فيبدأ دماغه تتلخبط، لأن في مشكلة عنده إن لا يمكن يكون كل دول على خطأ. فأنا بقول لك أنت مخطئ. الأكثرية دايما على خطأ، بل بالعكس، لما تلاقي ناس كتير بيعملوا حاجة اقلق. عارف ليه؟ تخيل كده، في الشركات الكبيرة أو في الحياة بصفة عامة، هو اللي بيكسب أكتر مش هو المميز؟ في الدراسة يا سيدي، اللي بيجيب الدرجة الأولى مش هو المميز؟ ينفع تقول الأكترية بيجيبوا 100%؟ الأكترية بيجيبوا امتياز؟ الله عليك. عشان كده في مقولة رائعة لسيدنا عمر كان بيقول: يا رب اجعلني من عبادك القليل. يعني ايه القليل؟ ايوه، ربنا قال في القرآن: وقليل من عبادي الشكور. عشان كده الأكثرية دايما على خطأ، والأقلية هم اللي بيستخدموا الجهاز الكبير المهم اللي إله الكون اداهولك. الجهاز ده هو العقل، الوعي. عشان كده للأسف الشديد اشتغلوا في التراث بصورة سيئة للرعب والفزع، عشان يبعدوا الناس عن التفكير والتفكر. كم مرة حاولت تفكر حد قالك ابعد، استنى، هو انت هتفكر؟ نهارك اسود. صح ولا غلط؟ وكم مرة حد فكر كفروه، طلعوا عينه، حطوا عليه احكام لا تتخيلها، عشان بس استخدم الجهاز. انت مش جاي تستخدمه، انت جاي تحطه في الشاحن بس. عشان كده بقول قاعدة خطيرة قوي. لو اتكلمنا على مثال للصلاة، اللي فاكر ان الصلاة هو عبارة عن انك تتحط في الشاحن 5 مرات في اليوم، كأن الراجل اللي اداك الموبايل لما انت اشتريته من الشركة قالك شركة ابل او سامسونج او نوكيا عملت الشاحن ده عشان حضرتك تحطه في الشاحن 5 مرات في اليوم. عملت الموبايل ده أقصد عشان تحطه في الشاحن 5 مرات في اليوم، مش عاملاه عشان تبدع، عشان تتفكر، عشان تعمل بيه بيزنس وتنطلق. لا لا لا، عشان تحطه في الشاحن. وبالتالي كل يوم حطيه كم مرة؟ وهي دي المشكلة. عشان كده الإنسان لما بدأ ياخد هذه المعلومات من غير ما يفهم المغزى النفسي الخطير اللي وراها، فبقى بيعملها بشكل هو فيه ايه. تخيل كده، واحد واقف قدامك كل يوم: شاحن، شحنت،
شحنت، نهارك اسود، شحنت، فانت خلاص متكلبش يا عم، خلاص شحنت، فانت هتبدأ تنفر، نفسك هتنفر، هتمل من هذا الموضوع، هتحس ان مخنوق وانا بشحن لان في كلبشة. لان الموضوع بقى مقدم بشكل كلبشة. ايه اللي حصل؟ خوفوا ورعبوا وخلوا الناس كلها عايشة في الرعب، مع ان الرعب سيطرة، والسيطرة منهي عنها في الدين الحق، في الدين الأصلي. ركز معايا في الحتة دي كده. في آية في القرآن بتقول لا إكراه في الدين، وآية تانية وذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. وكان بيكلم مين؟ كان بيكلم الرسول اللي جاي بالدين عليه الصلاة والسلام. فالسيطرة والإكراه من ناحية نفسية معناها إيه؟ وفكر فيها كويس كده. الإكراه معناها حد يستخدم الضغط والقوة عشان يجبرك تعمل شيء، ماسك عصاية وبيضربك مثلا عشان تقوم تعمل حاجة، أو بيستغل القوة، بيستغل الضغط والنفوذ علشان يجبرك إنك تعمل شيء. أما السيطرة فحد بيستخدم الرعب والفزع والخوف عشان يخليك تعمل شيء، والاتنين منهي عنهم في الدين الحق. قل لي ليه؟ عشان في الدين الحق إله الكون يريدك إنك تيجي طوع نفسك بمزاجك لما هتتفكر وهتعي وتشوف النهايات جميلة ورائعة، فهتبقى عايز فتروح طوع. عشان كده الطوع في الدين عكس الكره، الطاعة عكس الإكراه. إيه؟ الطاعة عكس الإكراه؟ طبعا. بص كده، ربنا قال للسماوات والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. يعني الطوع في الدين عكس الكره، عكس الإجبار. فبقدرة قادر في التراث أو في الموروث خلوا الطاعة يعني إجبار، لازم تطيع، لازم تطيع وإلا، فحطوا السيطرة وحطوا الإجبار لإكراه الناس على فعل الشيء، وبالتالي للأسف ناس كتير حياتها لخبطت أو ضاع منها الطريق. عايزك تكون مستعد. الفترة الجاية هنتكلم وهنبص بصة كده سريعة في الماضي، في الحضارات القديمة، في العقائد القديمة. الكلام اللي جه عن اليوم الآخر والقيامة ده جه ازاي ومنين، وركز معايا كويس قوي في الترتيبات والقصص، لأنها كلها مرتبطة مع بعض في خطوط عريضة هتعرفها واحنا بنحكي إن شاء الله. آخر الحلقة زي كل مرة عايزك تغمض عينك وتشوف الصورة في النهاية، يوم القيامة وانت في قمة الأمان، وقول من قلبك أنا أنوي أن أكون يوم القيامة من الآمنين من الصعق. استمتع، أراك إن شاء الله الحلقة الجاية.